هنجرب بقى وصفة التخسيس مع بعض. وصفة سهلة ولكن طعمها مختلف شوية. يعني ده الصبح على الريق يا بنات. بتجيبي كوباية مية عادية من الحنفية، بتحطي معلقة شاي صغيرة، معلقتين يعني، من معلقة لمعلقتين، وبتقلبي، تسيبيها يعني 5 دقايق، وانتي بتقلبي رايحة جاية تقلبي فيها كده، وبتشربيها على الريق. تمام. بعدها بتملي نفس الكوبايه ميه وبتشربي ميه صافي. يعني فاهمين الفكره؟ يعني كوبايه فيها الاعشاب، بعدها تملاها تاني وتشربي ميه. ليه؟ علشان الاعشاب دي من ضمنها قشور السيليوم، ومن ضمنها بذور الشيا، وفي بذور تاني مش فاكره اسمها ايه كده بصراحه، نسيت. الحاجات دي في المعده بتنفش وبتشرب ميه، يعني بتشرب السوائل اللي جوه المعده. فانت بتشربي ميه بزياده علشان الميه دي هي تشربها. فاهمين الفكره؟ طبعا ما تتعبكيش ولا تاثر عليكي. ادينا بنجرب وادينا ماشيين وهنشوف الدنيا. ظبطت موضوع الاعشاب والتخسيس ده هقول لكم عليها خطوه بخطوه، وادينا ماشيين مع بعض. ما ظبطتش اديكم بتجربوا فيا وبتبقوا ما خسرتوش حاجه. هنا بقى شغلت الغساله طبعا كالعاده، وحمرت بطاطس. كنت عايزه اعمل فطار حلو كده. كنت طبعا نزلت الصبح جبت شغلي وطلباتي، فكنت عايزه اعمل بتاع ده فطار كويس. فحمرت بطاطس وهقلي فلفل وطعميه وكده. طبعا الطاسه دي يا جماعه تعبتني في الفاضي. يعني انا استسهلت وقلت اكحتها ومش عارف ايه واخلص. للاسف ما ظبطتش خالص معايا، فانا هسخنها وانضفها معاكم باذن الله. دي نيجي بقى للوصفة التانية بقى، الخطوة اللي بعد كده. بتجيبي مية، بتبقى مية مغلية، وتحطي فيها ايه، معلقة من اللي هو طبعا ده النوع التاني، الاعشاب النوع التاني، تحط منها معلقة على مية مغلية وتسيبها تهدى شوية. تشربيها قبل الفطار بنص ساعة. الوصفة اللي قبل الاكل دي هي طعمها يا جماعة مر شوية، مر كتير مش شوية. وفيها البندقر، يعني فيها جنزبيل والبندقر وبتاع ده قرفة وقرنفل. الحاجات دي انا استطعمتها وحسيتها. المهم بقى ايه، فشربتها. اعتبريه دواء، يعني اعتبريه دواء. الاعشاب طبعا يا جماعه مش مضره ابدا. والناس اللي بتقولك ان الاعشاب بتوطي الضغط والكلام ده، قلت لكم قبل كده الاعشاب لو احيانا في ادويه طبعا بتوطي الضغط او بتعلي الضغط. طيب تعملي ايه؟ الناس اللي شبه حالاتي دايما ضغطهم بيوطى يعملوا ايه؟ ياكلوا دوم او يشربوا عصير دوم من غير سكر. الدوم يا جماعة بيظبط مستوى الضغط في الدم، لا بيوطي ولا بيعلي، بيظبط مستوى الضغط. لازم تبقوا عارفين الكلام ده، واعملوا سيرش وهتعرفوا ان انا كلامي صح. هنا خلصت بقى الفطار المتين بتاعي ده. عايزه اقول لكم انا بقالي دلوقتي 3 ايام ماشيه على الوصفه. ايه الاحساس اللي حسيته هشرح لكم. هنا كنت بعمل عصير برتقال. طب اشرح لكم. الكوبايه اللي على الريق آه، عادي بتشربيها عادي، مفيش مشكله، مش بتحس باي طعم وحش ولا اي حاجه، عادي جدا. تمام. بتبدا تحس بمغص بسيط، وتبدا تحسي ان بطنك ايه اللي هو ايه، في كانك ايه ليونه كده في بطنك بتجري عليكي كده. تمام. شويه وبتيجي قبل الغدا بتبداي تحسي ان انتي مع شرب الميه الكتير بتبداي تحسي ان انتي ايه، جعانه، لكن مش قادره تاكلي زي الاول. اللي هو حاسه ان انتي ايه، باكل بس مش زي الاول بنفسي بقى، وان انا ههجم كده على الاكل. اللي قبل الاكل ده اساسا شده المراره اللي فيه كفيله ان هي تكرهك في نفسك. ده بجد، ده حقيقه يعني. انا صوتي متغير اليومين دول وحالتي متدحضره خالص بصراحه، الحمد لله. بس بتشربي استني ما يبرد، وعلى بق واحد كده بقى زي ما قلت لكم اعتبروه دواء. اللي بعد الاكل تحسوه مشروب للتخسيس بقى، اللي هو عادي، لا مر ولا حلو، بس مشروب عادي وسط. وهكذا وهكذا. والستات بتتعب قوي يا ولاد. المهم عملت عصير كده، خدت نفس. العصير البرتقال الفريش ده يا ولاد يا لهوي بيبقى حلو قوي. فدخلت مش فاكره كنت رايحه اجيب ايه من التلاجة بجد. وبعد كده لقيتها ايه، يعني حالتها الصحيه مش ولا بد. انا مش عارفه ايه اللي وقع فيها ومش عارفه ايه اللي مرمطها. رحت جايبه الفوطه كده، حطيتها في وسط الخلطه بتاعتي اللي هو البريل والكلور وميه، وعملتها وبدات ان انا لمع في الايه، في التلاجة. طلعت بلاوي كاني ما بغسلهاش. شوفوا، لقيت علبه الزبده
لازقه في الفريزر. ما تسالونيش ايه اللي كان واقع او مدلوق، احباب الله حبايب قلبي اكيد هم السبب، وانا مش عارفه ايه اللي كان واقع فيها. المهم فضلت المع في الارفف بتاعتها واشيل كل اللي عليها. يرجع مرجعنا لموضوعنا يا ولاد، واحب اقول لكم ان وصفه التخسيس دي ناس كتيرة قوي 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 طلبتها مني على الواتساب، يعني ناس معايا تبع شغل يعني طلبوها على الواتساب. قلت لهم سيبوني اجرب واختبرها في نفسي واقول لكم، لان الوصفه مش رخيصه ومش غاليه واو يعني. بس طبعا لازم لما تقدمي حاجه لازم تكوني ضامناها. اتعودت في شغلي او في حياتي عموما ان انا اجرب قبل ما اقول. طيب في ناس سالتني الوصفات دي تضر الرضاعه؟ لا، لا هي بالنسبه لي انا اعشاب ما تضرش، يعني ما تضرش البيبي، ولكن في نفس الوقت انا ما اعرفش عشان انا مش دكتوره ومش خبيره تغذيه. متعارف عليه ان الاعشاب من قديم الازل هي العلاج الاساسي في حياه البني ادمين. دخلنا بقى الطب والكيميكالز ودخلت في الحاجات، بقت تبوظ حاجات وتروق حاجات، ولكن معروف ان الاعشاب يعني هو الطب البديل يا جماعه. المهم فانا معرفش، ممكن يكون عشب فيهم بينشف اللبن او بيقلل كمية اللبن، انا معرفش، فانا ما اقدرش اجزم انه هل بينشف اللبن او لا. فنصيحة مني اللي بترضع والحامل بلاش. ليه؟ لان هرجع اقول لكم انا مش دكتورة تغذية، انما الناس الطبيعية العادية تشربها. طب الناس اللي عندها مشاكل في الكلى او تشربها ولا تشربهاش؟ تشربها عادي لانها اعشاب ما بتضرش، ولو ما فادتش مش هتضر، هو ده الاساسي. تمام. المهم كان عندي شويه خضره كده نضفتهم كده، لان يا جماعه التلاجة من شده الحر الحاجه ملهاش روح فيها بجد، ده حقيقي. في الشتاء بقيت اسيب الخضره بالعشر ايام ما يجرالهاش حاجه. دلوقتي شده الحراره عندي في المطبخ موصلاني لمرحله ان اللبن بيروب فيها. المهم طلعت بقى، هنا كان عندي ربع كيلو لحمه مفرومه، طلعته حطيت شوحته الاول من غير زيوت، لان هو او اصلا نزلت كميه الزيوت اللي فيه، ونزلت عليه بصله شويه ملح وفلفل اسمر وبس. كان عندي لفه جلاش كانت ماما جايبها لي لما كانت هنا اخر مره، طلعتها وعملتها. شكلت بقى وبدعت بقى، بص ما اقولكوش، هنا كنت بحط الملح والفلفل. اللحمه كانت تحفه، كانت ريحتها واو، طعمها كان حلو قوي قوي قوي، نسبه الدهون اللي فيها كانت مظبوطه وحلوه قوي بجد، عجبتني. طلعت جلاش عظمه. هنا بقى قسمت لفه الجلاش، او مش قسمتها، عملت التلات ارباع للحمه. بصوا يا بنات، انا كنت بطلت اعمل جلاش باللحمه اصلا، كنت دايما بعمله بالجبن والزيتون ومش عارف بالبسط والبسطرمه والحاجات دي كلها. وبعدين فجاه بقى نفسي راحت لايه، اسمه ايه ده، للجلاش باللحمه المفرومه، وطلع طعمه تحفه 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 بجد والله العظيم. طلع حلو قوي، اللحمه دي كانت روعه. اللحمه دي انا ببيعها على فكره، بس طعمها حلو قوي. المهم طبعا يعني ايه الطبيعي ان انا زي ما بعمل جماعه، انا بحط الجلاش بشكل عشوائي. يعني بصوا دي الورقه دي لقيتها متقطعه، بحطها بشكل عشوائي، مش لازم تبقى مهندمه ومترتبه وكل الكلام ده، عادي جدا على فكره. لو ورق الجلاش معاكي متقطعه تقدري تعمليها كل اللي نفسك فيه ولا بيبان. حطيت اول طبق كده لما لقيتها متقطعه، وهرش رشه دي سمنه بلدي على سمنه عاديه على زبده. حطيت من الثلاث انواع كان عندي، فحطيت حته من دي على حته من دي على حته من دي. بس هنا بتني الورقه بالنص، وما بحطش في التانية دي من جوه، ما بحطش سمنه ولا اي حاجه. وعلى فكره انا ما بزودش سمنه، ما بزودش ماده دهنيه في الجلاش على فكره، زي ما انتوا شايفين كده بس وخلاص. وبحط بقى طبقه فوق طبقه، تنتها زي ما انتوا شايفين، ومش لازم اسويها من الطروف وكل الحاجات دي. اصل انا بشوف ناس يعني ايه ناقص يجيبوا مسطره ويقيسوها بيها، الموضوع ابسط واسهل من كده خالص على فكره. نزلت بقى باللحمه المفرومه زي ما انتوا شايفين كده، مش لازم تسويها قوي وتهر الدنيا، هي اصلا تشويحتين واللحمه بتكون خلاص استوت، موضوع بسيط يعني. يا جماعه في حاجات انا بقول لكم عليها في الفيديو ببقى قصداها، يعني ببقى قصده اني اقولها، لان بشوف حد ناس كده معينه، او الاقي ناس بعتلي تعليق رخم كده. جماعة في ناس هنا متابعاني عندي على الواتساب وعندي على انستجرام وكل الكلام ده وعارفيني، وفي ناس عارفيني معرفة شخصية. فتلاقي واحدة كده يعني مش عارفة ليه هما ما بيكتبوش كومنتاتهم
على اليوتيوب تحت الفيديو عادي جدا. على فكرة انا مش هقول ليه كتبته وليه قلته، اللي عايز يقول حاجة يقولها، وانا كفيلة ان انا ارد عليه بكل ادب واحترام، لان الحمد لله عندي ثقة بنفسي كويس قوي يعني. مش مهزوزة من حاجة، ولا مضطرة، ولا خايفة، ولا عندي حاجة داريها ولا حاجة خبيها. فعادي جدا يا جماعة، اللي عنده حاجة عايز يقولها يتفضل يقولها، وانا هرد عليه بكل ادب. هنا كنت خلصت لفة الجلاش. شوفوا القمر، طب والنبي شايفين الحلاوة والكياتة طالعة حلوة ازاي؟ قطعتها بقى تقطيعة كبيرة مش تقطيعة صغيرة زي ما بنعمل الجلاش الحلو. والله العظيم كانت 10/10. بصوا التقطيعة دي انا بحبها قوي قوي في الجلاش اللي بالجبن او باللحمة. بحسها كده بقيمتها كده بكرامتها، ان هي تنفع غدا. على فكرة تنفع عشاء، تنفع غدا، عادي جدا براحتك. بس عايزة اقول لكم، الناس اللي عندها مشكلة في القولون، مشكلة في المعدة، ارتجاع مريء، عندها مشاكل عامة في الجهاز الهضمي، يعني بلاش الاكلات اللي فيها مادة دهنية دي او سمنة كتير او كده. خلوها كل فترة، لان بجد بتبهدل الدنيا. فانا بقول لكم من خلال التجربة، الاكلات دي بتودي في داهية، بتبقى تقيلة كده على المعدة وبتضيع الدنيا بصراحة. المهم انا خلصت الحلو والحادق، قلت بما اني كده كده واقفة والدنيا مرمطة والجو نار، المطبخ عندي ساونا، فعملتهم هنا. ما شاء الله كانت طالعه من الفرن، كانت ريحتها رهيبه. والله العظيم يا بنات كانت ريحتها، شوفوا هي بسيطه وسهله ازاي، ما فيهاش اي خزعبلات وحوارات. كان عندي جبنه موتزاريلا، اللي هي موتزاريلا فريش حلوه قوي يا بنات، حطيتها في النص مع اللحمه يعني. كانت ريحه الصينيه الجلاش كانت واو. دي كانت الجلاش الحلو، كنت حاشياه جوز هند وزبيب وسوداني. وهنا نزلت بالشربات بتاعي، كان تقيل زي ما انتم شايفين كده. الريحه بقى يا ولاد ياه. على فكره انت ممكن تعملي حاجه بسيطه ومش مكلفه، تدي طعم وريحه زي اي حاجه كده بتشوفها وبتتفرج عليها. على فكره في حاجات بتنزل على النت شكل ومطه وحركات، ولكن طعمها ما يندقش عن تجربه يا بنات. هنا لما طلعت الجلاش الحادق، طلعته قبل ما يستوي خالص او ياخد لون خالص نهائي، تقريبا يعني ب10 دقايق، ونزلت عليه تقريبا بنص كوباية لبن او 3/4 كوباية لبن. انا ما بحطش بيض، مستحيل تلاقوني بعمل اكل وفيه بيض. الناس اللي بتحط على الوش بيض دي ربنا معاكم، مش عارفة بيتاكل ازاي، ريحة زفارة. بصوا عامة عشان نبقى متفقين، الاكل اذواق، ولكن انا كايمان عندي مشكلة مع البيض، ودايما ادور على طرق حلويات ما يكونش فيها بيض. البيض عندي بالنسبة لي في بيني وما بينه حساسيات يا جماعة. عايزين اتنين كده يقعدوا يحلوا المشكلة ما بيني وما بين البيض عامة. هنا كنت بقطعها كانت لازقة ومش عارفة ليه، مع ان انا كنت دهنة اسمها ايه دي الصينية القارب ده. بس المهم انا مش مهم انها تلزق، المهم انها في الاخر طلعت بشكل لطيف وبطريقة بسيطة وحلوة وزي الفل. مش هقول لكم مش مكلفة، لان الهوا اللي بنتنفسه دلوقتي بقى مكلف من الاخر يعني. بس ده انا بنحاول يعني. انا عايزه اقول لكم ان انا ما عملتش الصينيه دي بقالي 2 سنين، ما عملتهاش في العيد، والله العظيم 3 ما عملتها في العيد. عايزه اقول لكم ان انا جبت رقاق في العيد علشان قبل العيد يعني، عشان اعمل صينيه رقاق. والله العظيم ما عملتها بسبب ان انا تعبت وكده، فما عملتهاش يعني. ما توقفيش الدنيا على حاجه وكله بيمشي. بس هو ده كان الفيديو بتاعي. اتمنى ان انا اكون فدتكم يا بنات. الهدف من الفيديوهات بتاعتي ان انا مش بعلمكم، انا بحاول اخرج الستات من جو السوشيال ميديا الغريب اللي بقينا فيه فجأة كده، من جو الاكلات والوصفات والمهرجانات اللي اتعملت فجأة كده بدون اي مقدمات. بحاول اهون وابسط الدنيا على الناس، مش اكتر من كده. اتمنى بقى تدولي دعوة حلوة من قلبكم، وتتمنوا لي الخير زي ما دايما بتمنى لكم الخير. ختمت اليوم بعد الاكله الفظيعه المتينه دي اللي كلها يعني ما اقولكوش عملت فيا ايه بسبب الماده الدهنيه. وشربت المشروب اللي بيبقى بعد الاكل ده للقولون، بينظف القولون، برضو ميه مغليه، وتحط معلقتين من ده كده. تالت نوع من الاعشاب اللي انا بقول لكم عليها. اول ما تجيبي الوصفه دي نتيجه معايا هقول لكم على عنوان العطار ومكانه، وتتواصلوا معايا ازاي، وان شاء الله كلنا نفيد بعض. ما تنسونيش بقى بدعوة حلوة من قلبكم، ولايك وشير للقناة وكومنت حلو.